فقرة سين جيم. سؤال اليوم من واحدة اسمها BBAA، كل حروف وأرقام ما ينفهم، بس تقول: أختي عليا، عندي سؤال. أمي معاها كحة وأعطيتها علاج وللحين ما خفت، تكفين إيش علاج الكحة؟ إليكم الإجابة. والإجابة هي: أولا شكرا لكم على كل أسئلتكم، أخذ أسئلتكم من التعليقات على إنستغرام، على يوتيوب. حطوا لي تعليقكم إن شاء الله أحاول أجاوب عليه في التعليق نفسه، ولكن إذا حسيت أن السؤال يتكرر أخذ السؤال وأسوي عليه حلقة. فالسؤال اليوم عن الكحة. على السريع، لازم أول شيء نفرق بين إذا الكحة مشكلة مناعية بسبب نزول في المناعة عشان نقدر نعالجها، أو بسبب مشكلة هضمية، لأن الكحة ممكن تكون لأسباب مختلفة. فإذا حسيتي أن هي بسبب شيء في المناعة، ممكن أن أنت تاخذين أشياء معينة عشان تساعد في التخلص من الفيروسات. أولا، إذا الكحة متواصلة لا تتوقف، في بعض الزيوت العطرية اللي تساعد في تخفيف الكحة. أولها زيت الكافور. طبعا تعرفون ريحة الكافور اللي كأنها هذه الفيكس، الريحة القوية اللي كأنها ريحة معقمة، يعني تستخدم لتعقيم الأشياء أو أيضا لتخفيف الآلام. ولكن إذا استنشقنا زيت الكافور جدا مهدئ للرئة وللكحة. طبعا لازم نتأكد من شخص لشخص، مو شرط الكل يناسبه، ولكن ممكن أن استنشاق زيت الكافور ممكن أن نحطه كزيوت ونحطه في الفواح مثلا كمعطر للغرفة كلها، كمطهر للغرفة. ممكن أن هي تحطه على مثلا كلينك صغير، منديل صغير، وبس تستنشق منه شوية عشان وقت اللي الكحة تكون قوية يخففها شوي. ولكن من ناحية تعقيم من الداخل عشان نتخلص من أي فيروس أو بكتيريا، أو ممكن التهاب يكون صاير في الرئة، ممكن نستخدم زيت اللبان. زيت اللبان أنا أعتبره من المعجزات الصراحة. وطبعا زيت اللبان من جودة لجودة تختلف، لازم تكون الجودة جدا عالية، وأحط منه قطرة قطرتين فقط إذا هو جودته فعلا عالية في كوب ماء، وينشرب مرة مرتين 3 مرات في اليوم، تتوزع يعني على حسب المرض، على حسب الكحة، على حسب الالتهاب. فجربي ان تعقمين جسمها من الداخل بزيت اللبان. طبعا يصير حتى نسوي شاي اللبان مثلا، اللي تحطين ماي حار على اللبان نفسه، بس من تجربتي الشخصية أحس أن زيت اللبان المركز إذا كانت جودته جيدة أو ممتازة يساعد بطريقة سريعة في تخفيف الكحة خاصة. الشيء الثاني هو أن أنت بعد ما حاولتي تخففينها لازم نقوي المناعة. حضروا على أكاديمية عليا في دورة اسمها دورة المناعة، تكلمت بالتفصيل عن كل الأشياء اللي ممكن تقوي المناعة عشان هذا الشخص مناعته بنفسها تقدر تبدأ تتخلص من أي فيروس أو بكتيريا أو التهاب صاير. ففي دورة المناعة أتكلم فيها عن الزيوت الأخرى اللي ممكن تستخدمونها، أتكلم فيها عن الفيتامينات اللي ممكن تستخدمونها أثناء المرض وكذا. ففيها تفاصيل أكثر صعب أن أذكرها في حلقة سريعة على يوتيوب، ولكن احضروا دورة المناعة فيها كل شيء بالتفصيل. ولكن بعد ما قويت المناعة، بعد ما خففتي عنها الكحة بالزيوت اللي تكلمنا عنها وقويتي المناعة، لازم بعدين تحددين هل كحتها بسبب حساسية، ممكن ان هي تاكل شيء او تستنشق شيء تتحسس منه بشكل متواصل، ممكن انه يسبب كحة، لانه مو كل كحة مناعة، مو كل كحة مرض، ممكن انه يكون حساسية. فنبدأ نفصل في الاشياء اللي قاعدة تاكلها، نشوف متى تزيد الكحة، هل في غبار في البيت مثلا، هل في سموم تستنشقها، هل في أكلات معينة تسبب لها الكحة في أوقات أكثر من غيرها. نبدأ نفصل ونتأكد هل هي حساسية فعلا أو كحة مرضية. والشيء الثالث هو أن احنا ممكن يكون في تعب في المعدة وارتجاع حرقان في المعدة، ممكن أنه يسبب كحة، لأنه ممكن أنه يبدأ يحرق خاصة في الليل وهي نايمة مثلا، ممكن أنه ترتفع هذه الأحماض وتسبب لها مشاكل في مثلا في منطقة البلعوم، في المريء، ممكن أنها تسبب كحة، وإحنا نظن أن هي كحة مرضية، ولكن هي في الواقع كحة أصلها الارتجاع والمعدة ويمكن حتى القولون. فتكلمت في حلقات كثيرة عن المعدة والقولون. تكلمت أيضا في دورة كاملة اسمها دورة القولون العصبي على أكاديمية عليا، إذا ما شفتوها شوفوها ضروري. ولكن أكيد كثير منكم بتذكرون في أحيان صارت اللي لما كان هضمي غلط أيضا صار فيني كحة، أو في فترة كان في عندي عسر هضم أو آلام معدة أو ارتجاع أيضا صارت كحة، لأن في ارتباط بين البطن
وبين اللي يطلع هني، فتصير الرئة كأنها يصير فيها حرارة زايدة، يصير منطقة البلعوم أو الحنجرة حرارة زايدة. فنكتشف سبب الكحة عشان نقدر نجد له حل، وإن شاء الله يكون الحل طبيعي. وهذا كان رأيي، والقرار قراركم. ممتنة لوجودكم على القناة. إذا عجبتكم الحلقة حطوا لها لايك لكي يزيد انتشارها، ولا تنسون تشتركون في القناة، اضغط زر السبسكرايب وزر الجرس أيضا لتصلكم الحلقات أول بأول. شكرا لكم.